بعد خروج الياس المالكي، الويب المغربي كان غادي بجيه ولا غادي بجيه كيخربق ليه، كيكون غادي بحال شي بحر ديال النحلة ديال عين السبع، كتكون غادي حتى كيتقلب بك، فهمتي داك الشيء بحال هكا كيطلع الويب المغربي فاش كيكون الياس المالكي. دابا مبلبله، كاينين كلاشات في الويب المغربي، غير فهمتي الدراما كتسمى دراما ما بين الصابيري وفودكا، وما بين الخدعه الياس المالكي والصابيري والياس المالكي. كاملين معاك اخويا الصابيري. ملي انا نتصرد الخير يعني عشري دابا. شفت الفيديو. كما قلت لك خاص الصابيري والياس المالكي. غنحاولوا ندوزو على كل شوية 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 شوية، وغنعطي الراي ديالي في هاد الدراما هادي، واش زوينة ولا ما زويناش، مزيانه الويب المغربي ولا ما بلان. اول حاجة داك like و commentaire راكم كتنساوها، هادشي اللي كيعكزني ما كنلوحش لكم في يوتيوب بزاف. اما كان كنشوف les commentaires و les likes غتشوفوا واحد امين اخر ب énergie زوينة وكذا، راكم تما فهمت. غنبدا لكم من الخدعه والياس المالكي وغندوزو فهمت حيت اشياء متسلسله. ايوا الياس المالكي من بعد ما خرج دار stream، والياس المالكي حنا عارفينه، اي واحد جبدو ولا دو ما عاد بانوا ليه ولا كتبوا ليه الشاط، حيت دغيا كتقدر اي اكثر واحد تقدر دغيا سال تقولبو هو الياس المالكي. كيبقاو يكتبوا ليه في الشاط اسماء، كتبوا ليه الخدعه، قلب على فيديو ديال الخدعه كيضحك كيقول على ارماني كدا شي حاجة، برج الحوت برج هادي، ويقول لهم الضحكة الصفراء. خدعه ما عجباتوش هاد الكلمة ديال الضحكة الصفراء، فهمتي، ما عجباتوش ما تقبلهاش تقول لي الضحكة الصفراء. انا كنعطي ال feeling ديالي مع واحد خوتي كيتفرج فين تقول لي الضحكة الصفراء، ما تقبلهاش. انا نخليكم فيديو باش تعرفوني فين داوي لكم. ديش feeling. هذا هو. مديش feeling، feeling غيدوز. انا كنهضر مع الدراري صحابي اللي كانوا كيتفرجوا فيا في الوقت ديال هذاك الكليب، اش من feeling بغيتي يدوز؟ حامض ما دايزش فيه. انا ما كانوش متبعين نحطكم في الشاشة كيفاش الضحكة الصفراء كدا اللعيبات. ديك الساعة هو باقي stream، وقيلا الياس المالكي باقي stream، ويطلق الخدعه stream ويقول لي كيفاش الضحكة الصفراء وانت حرفتي القران، فهمتي. يعني داك شوف عندكم نقطة سوداء، البرقادي شوف عنده واحد النقطة سوداء، فهمتي. كاين شي وحدين بحال دابا دغيا كتجبدهم منا، جبد لي القران كدا قال لي حرفتي القران كدا. الحمد لله كاينه ال connexion، الحمد لله كاينه الانترنت، الحمد لله الانترنت ما كتنساش. الحمد لله. اللهم لك الحمد. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا خسق. يلا نوض على سلامتك، يلا صافي سالات معاك الهضرة اخي ديالي. ما سمح لي، سمح لي ربي، سمح لي ربي عشيري، ما سمح لي، سمح لي، سمح لي رياجيت معاك بواحد الطريقة خايبة، سمح لي، سمح لي نمشي ننعس. صافي هو يبداو الياس المالكي كدا هادي، نمشي جي نديرو كدا الخاك هادي، انا ماشي هو البرقادي ما كعنيش نطايف معاك ويبقى عندي غير عرق وكدا. الياس المالكي عاوتاني جاوبو، وهاد المرة قال ليه خديجة. واحد ال public شدو الخدعه من داك خديجة، فوق ما يبان لك الخدعه شي poste بدات تسمع خديجة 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 خديجة، فهمتي. قال ليه خديجة وكذا السبان. المهم شوف السبان باين، انا راه غنحط لكم باش نحط لكم الصورة، غنحط لكم فيديو فين كندوي. وصلت لهاد اللقطة نشرح واحد اللعيبة اخوان، مش plan هادشي ديال الدراما والسبان في الويب المغربي، انا ما كيبانش ليا plan. انا نعطيكم واحد الفكرة طاحت لي على بالي هبيل، طاحت لي واحد الفكرة على بالي، علاش ما يشدوش اليوتيوبر كاع اللي عندهم شي مشكل مع بعضياتهم وشي combat وتكون منظمة، ما ينوضوا فيها لا صداع لا مضاربة لا والو، تكون منظمة organisée، تشيكي بنادم يمشي يتفرج شت انا حمريت نسلخو كدا لا فريد، فهمتي. حاله كيشد الخدعه والياس مالكي يديروا لهم combat الصابيري وشكون اللي عنده معاه ويديروا combat كدا، تكون combat organisée وديك الشيء زوين وحلو، بنادم يجي يقطع ال ticket ديالو تكون في صاله وكذا لعيبة ticket، بنادم كدا يخلص ال ticket ديالو يجي يتفرج، يدار vlog يدار stream، داك الشيء حلاوة. باش كتفهموني فين داويكم، يكون بحال هكا ولا ماتش ولا شي ماتش فيفا، شي squad فورتنايت، شي حاجة بحال هكا، يكون ال content احسن بكثير من داك المضاربة. تقولوا لي وحنا اصلا واحد خونا كتب لي في commentaire في تيك توك قال لي وحنا public عزيز علينا المضاربة، عزيز علينا الصداع. واش بصح؟ ماشي من public ديال داك النوع ديال الاخرين، ماشي ديال ال public ديال اليوتيوب كدا بنادم بعقلو، فهموني، stream كيك كدا بنادم بعقلو، ماشي الشاب العربي حنايا هنايا. واخر حاجة دابا طاريه هي ان الخدعه قايل الياس المالكي قال لي اتعاود تجبدني غنجي لداركم، وقال لي وانسحب، انسحاب الخدعه، انسحب البارح في stream ديال البارح انسحب الخدعه، قال لي انا كنسحب من هاد البساله هادي، ما عرفتش واش مزيانه ما مزياناش، ما عرفتش، هي من مزيانين انسحب بحال جي كول فاش تنسحب من ال beef ما بين كيندريك لامار ودريك، وكانت احسن واحد استفاد منه حيت ما طرا ليه والو، بحال هكا دابا بحال الخدعه دابا. المهم الخدعه انسحب، ولكن فهمتي يعني الا كان تيكونوا بحال هكا المضاعفات والغوات والصداع ونجي نضربك ندير لك، عاوتاني غيمشي فيها شي واحد للحبس. شوف الا بقينا بحال هكا ولا شي واحد اخر غيمشي فيها الحبس عاجلا ام اجلا، ولا شي واحد غيطيح ليه ال carrière ديالو بسبب هاد المضاربه. اما بالنسبة للفودكا والصابيري، دابا الياس المالكي كان جبد الصابيري، كان قال لهم هذا كيحفر ليا وكذا وباغي هادي، هو يجاوبوا الصابيري قال ليه انا قديم عليك، انا 2017 كذا. هاد 2017 تخلي فودكا يحقد، قال انا قديم عليك وجاتني لحظة الادراك شحال هادي وغلطت، وهادشي انت اللي كدوزو دوزتونا شحال هادي، وانت غير inspiration ديالي وكذا. هادشي اللي كيقول الصابيري، ماشي انا اللي كنقول، هادشي كيقول الصابيري. ايوا فودكا غيخرج ستوريات، انا نخليهم لكم. سطيحي. لا لا بوس حافظ. انا بيناتنا داكشي فهمتي ديم. الله يحفظك. لا، راه عندك الشريف سلهام فودكا. الياس باش تفهم الياس، الله عليك الياس، والله راك هو عزيز. قال لك دابا فيفي، قال لك انا زعما كان انا شوف انا انسان ما جبدتوش، ناتي جبدني ملي انا نط رديت عليه حق الرد كيف ما تتقول انت الياس، حق الرد. ملي نط رديت مشى دعاني. كيخرج في ستوريات كيقول ليه فين بديتي في 2017؟ ياك انا اللي شريت لك PC ب 8000 درهم، بديتي معايا، ياك انا اللي وريتك هادشي، وريتك كيفاش كدير les annonces وكذا، فهمتي؟ صافي كيمن عليه، صافي يقول لي انا اللي جبتك لهادشي وكذا. المهم قال لي الى زعما فودكا هو اللي جاب الصابر على هادشي ديال stream. صراحة راه كيبان لنا حمريطه اللي حاليا باقي راه هو قبل منكم، الحيطة خفيفة الحمريطه، ولكن راه ولا حمريطه قبل منهم كاملين تقريبا. انا عرفتي جبت حمريطه stream، راه شي عنده واحد الفيديو قديم في يوتيوب، شو داك النهار عنده stream راه قديم، حمريطه وحارث سياش واقيلا ياك. كاين مقدام منك اخي الصابر، اش انت الله يهديك تو فودكا بجوجكم كاين اللي قدم منكم، فهمتوا ال concept؟ قال لي انا قدم منك كذا. المهم انا نحاول نخلي لكم فيديو شوف شكون كندوي. قال لي طرد لي 8000 درهم ديالي، ورا سكرينات ديال الصابيره، كيقول لي صديقي شكرا هذه، يعني فودكا كيتعامل مع الصابيره في شي حاجه. جبت التليفون راه قبيح قلت شوف. 1000 درهم وطلعتك وشريتك وورت لك كي كدير. يفتح معاه وطلق. الحكم كان الحكم اليوم، الحكم كان. كل شيء نهار قلبتي الفيستا، صافي هادشي اللي كان. قول لهم بديت في 2020، علاش كتقول لهم بديت في سيف عليه، طلع عليه، جاد عليه. 2017؟ كتكذب على بنادم، ها هدار. دابا راه المشكل طرا على قبل، حد شافني صالح مع فودكا ولعبت انا وياه، الصابري قال علاش انا ما جبدوش، انا عندي ما كيتبدلوش، فهمتي علاش يجبدني انا؟ وكذا هو التفكير ديالي، هذا هو التفكير ديالي انا فودكا واخا ما يجبدنيش ولا كذا ولا هادي، لا راه صاحبي في stream، ماشي غيبقى حتى هو عنده مشاكل وتا هو راه في الغربه، انا ماشي متفقين عليك ولا شي حاجه، ولكن جات مرض واخا صحيبي ندخل بزاف، لا انا مرفوع، ولكن هضرتو على الصحة بلاتي. تعمل conversation كنعلمك كيفاش دير ليهم تخفت. هذا كان ديال الدراما اللي طاريه في الويب المغربي، وال public كتعجبو بزاف حيت كنشوفهم كيسيبورتيو هادشي، ال public كتعجبو. انا ما كرهتش كما قلت لكم شي match combat، شي لعيبه، شي حاجة طرا، شي content، فهمتي؟ شي شركة شدي نظمي شي ماتش ما بين ال youtubeur ولا streamer، ولا جمعي الياس مالكي ويجي فرقشو من ال youtuber صحابو، جمعي واحد الجهة اخرى وعيطوا عليا انا نلعب، والله شكلها مزيان، فهمتي؟ بحال هكاك كدا تبلبل في الويب المغربي. اما بحال هكا فودكا كيسب ستوريات صابيري، صابيري كتشوفهم مو كيخرج كيبدا يقول لهم فهمتي، كيقول لهم لا حشومه وبعقلو وكذا. الياس المالكي كيخرج كيسب كلشي ويلوح story مصالح مع كلشي، كيسب طوطو ويتصالح معاه. غير ال concept راكم ما فاهمينش الى باشا please بغينا نوصلوا لشي شي استنتاج. الويب المغربي يولي في واحد ال côté، خاصنا نستغلوا هاد الموجه ديال الويب المغربي. راه 70000 كيتفرج في اللايفات ستريمات ديال الياس المالكي في كيك، اكثر من ايدين روس، اكثر من ايشو سبيد، اكثر من كلشي. راه خاصنا نستغلوا هادشي نوريو بريزونطيو المغرب في احسن صوره. اش تقولي ولا لا اصلا راه كيتفرجوا فيه غير المغاربة وتزينين، mais quand même ضروري كيدخلوا واحد 10000 ميريكاني كذا كيستكشفوا، كيقولوا هاد خونا شكون هو هذا اللي 70 واحد مطلع، 70000 واحد مطلع. please حاولوا نبريزونطيو المغرب في احسن صوره. هذا المهم مولودين حبوا لاج اخويا فاك، اسمعني like commentaire ما تنساهاش. هاد الفيديو غير بغيت نديرو، غير بغيت باش فهمتي نوضحوا فيه بعض اللعيبات ونجمع لكم لقيطات وكذا وصافي. ولا بغيتو نهضر على جدري القراده كتبوا لي تحت جدري القراده. الا لقيت سبعة الكومونتيرات فيهم جدري القراده ماشي بعاودين، سبعة الناس كاتبين جدري القراده، غندير لكم فيديو عليه ونشرح لكم واش قربات وقيتهم مازال ما طار، فهمتي؟ يعني واش اش طاري، واش غنرجعوا لكورونا كذا. سيروا تهلاو في راسكم، انا في DHT.